ما لازم تخافي، شغله ما بتخوف. انا كثير بخاف. نعم. تمام؟ اكيد؟ ماشي الحال. لا. يلا. لا مش شايفة. تمام؟ ايه تمام. شفت هون extinguisher هذا لشو؟ ليك قولي بقى على الكاميرا هون. شو بعدنا هون او على البحر؟ لا ماشي الحال. بعد عني please، بعد عني، معقول؟ انا مجوز انا. فرجيني ضحكتي، فرجيني ضحكتي. اعملي ايدك هيك، ايدك هيك. انا عم بتخافي؟ في رجفان. يا عمي ايدك عني، انا مشوه. حبيبتي انا مشوه. Okay بري stop. هلا ما تعتل هم، ما عنا شيء risky، منا خطرة، و we're gonna enjoy it يعني، we're having fun يعني، ما في شيء بخوف منا دائما هلا drifting يعني. اكيد ما في خوف يعني، خطورة منا موجودة ابدا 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 ابدا. إيه. هذا الصوت شو عم تسمعه؟ ايه مزبوط هذا هو. حلو صوتك، تعرف خرج تغني، يمكن لازم تمثل وتغني. انت خايف شيء؟ زي ما قلت لك ما في خوف ابدا، بين منا خايف. الو، كنت عم بتقول لي انت already بتعمل drifting، عندك سيارات، يعني منه شيء جديد عليك، so ما في عندك خوف من الأراض، ما عندك، ان شاء الله خير. هذا الشيء عادي لك يعني، ما لازم تخاف انت ولا شيء. ايه اكيد. كله تمام. ها؟ بحسك خايف. ما في خوف، ها؟ كله تمام. يلا. عم تحاول تحكي معي شيء؟ كله تمام. طيب منك خايف؟ عن جد تستوعب الامور بطريقه كثير كثير سريعه، ها؟ حس هيك. انا ما بتخاف كثير، ها؟ حلو كثير، ها؟ شو عكس الكوع اليمين؟ يمين يمين يمين. عكس اليمين. يمين يمين يمين. لا يمين. من بعد gear ثاني شو عندنا؟ شو بيجي بعد gear ثاني؟ 13 17. Gear 13 هذا اول مره بسمع فيه انا، ها؟ ما في ما في منه. هلا هذا okay. جديد عملوا ال gear هذا. Okay. اوه اوه wow اوه. اوه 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 اوه. قلت لي 2 ضرب 2 قد ايه بيعملوا؟ 4. 4 والله. برافو عليك. لا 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 لا. ممنوع. انا بدي اساس ممنوع. بس اللي هلا هون بدي انزل. Okay, bye bye. Bye bye.